قال له انتم مرشحون فوق العادة الفوز برابطه الابطال. جوارديولا رد على الصحفي قال له اين يلعب ميسي؟ الصحفي قال يلعب في برشلونه. جوارديولا قال اذا هم المرشحون للفوز برابطه الابطال. هل يريد ان يبعد الانظار عنه جوارديولا وعن فريقه ام انه هذه هي الحقيقة بن شيخ؟ لا، هي فيها حقيقة وفيها يبعد عليه العين كما يقولوا. الحقيقة البارسا راهي تدور كما يلزم الحال وعندهم صح ميسي. imagine ميسي في سيتي يماركي 3000 بيت، كيفاش الدعوة كاع مفتوحه، فهمت؟ وهذه عنده في هذه عنده الحق، ولكن انا حبيت نقول زوج كلام. قبيلة تكلمت على هذاك l'ancien joueur اللي قال لك كيفاش في وقتنا كانوا malgré le dernier ياتاكي كي يلعب في بلادو. كاراغير. ايه، انا نقول له هذاك الوقت في وقتكم les entraîneurs تقريبا 90% او 100% كاع هجوميين. كاع c'est des Anglais، donc c'est le même style de jeu. بينيتاز c'est un ancien joueur في ساني ايطاليا هو، je crois. بينيتاز اسباني. espagnol، كان ancien joueur في ريال مدريد، باين يلعب دفاعيا، ما عندوش هذيك العقلية تاع un Anglais اللي يلعب المفتوح ويلعب. ولكن حاجة ثانية محمد. نعم. المشكل في غوارديولا، راك تقول انت راهم انت ولا صالح ولا مشيت، قال لك نحيولو ما يخليولوش يدي les joueurs الملاح. شحال تنحي له؟ شحال كاين؟ يحاولوا يحاولوا. شحال كاين من joueur في بريطانيا؟ لكن حتى السيتي يدفع بن شيخ. ماشي على اللي يدفع. يحب يجيب لاعب يجيبه، ماندي، ستونز، جاب الكثير من اللاعبين بمبالغ ضخمه. يجيبهم، بصح le reste كي تشوف l'effectif تاع سيتي، هل اسماوات كبار؟ كاين اللي ماشي اسماوات كبار، ولكن الخطه، الفلسفة هذيك، الناس كاع تصيب روحها في هذاك اللاعب محمد، كلهم كاع الناس تصيب روحها وتزهى. ولكن غوارديولا même هما يحوسوا يديو des joueurs منا، هو كان يعرف واش يجيب، هو عارف بلي الناس راهي تسنى فيه. راح العام الجاي تسمى سيتي تعاود تولي كيما كنت، ما كانت تزيد تولي encore قويه، تقعد تدوميني ال football anglais. y a une chose est sûre، c'est حبيت ولا كرهت، révolutionne ال football. اذا السيتي يحصل.